السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ تنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. الناس اللي تتابعونا عبر فيسبوك، تيك توك، الناس اللي متابعينا عبر يوتيوب، كذلك انستغرام، تنقول لكم مرحبا بكم. والناس اللي تيجوا عندنا حتى لهنا حتى المحل في صاله العرض مدينة سلا، الضحى، ابواب سلا. حنا متواجدين بالضبط على الطريق المهديه، الطريق اللي تدير Plage des Nations، البداية ديال الضحى اللي كنتي جاي من سيد حشي. متواجدين في الضحى، ابواب سلا، الطريق تدي des Nations. جيناكم في هاد الفيديو، ان شاء الله نبداو ب lame inox. الناس اللي كانوا شافوا العروض اللي كنا دايرين من بعد رمضان، 2750 درهم lame inox شامل خدمة التركيب والتوصيل، 2750 شامل خدمة التركيب والتوصيل. قلنا لكم هاد العروض غادي تبقى في بعض الموديلات الى غاية نفاذ الكميه. كان عندنا هذا الموديل، كان عندنا هذا، كان عندنا واحد الموديل واحد اخر، الكمية باقا فيهم. ولكن شنو الجديد؟ الجديد هو انه موديلات اخرين زدناهم البرومو. كما تشوفوا فاطمة الزهراء، زدنا هذا الموديل هذا، اللهم بارك، اللي في bois poignée aluminium top، جات في هذا الشكل full HD. عندنا هذا الموديل فاطمة الزهراء، الموديل عندنا الباركي كذلك ما فيهش بزاف، هذا يعني تسالى. والموديلات كاملين تتشوفي هنا فاطمة الزهراء، الموديلات كاملين تتشوفي هنا في هنايا راه كاملين 2750 مع خدمة التركيب والتوصيل. باقي فيهم هاد الموديلات هادو. هاد الموديل كان في البرومو، كان جا في ال stock اللي فات، ولكن l'ouverture اللي بقات فيه هي بحال هاد التصويره هادي اليمين، اللهم بارك. كاين هاد الموديلات فاطمة الزهراء، وكاين هاد الموديل اللي دخل جديد، اللي دخل البرومو جديد، 2750، 2750 شاملة خدمة التركيب والتوصيل في المناطق المجاورة لمدينة سلا والرباط، تماره، عين عتيق، الصخيرات، حتى المحمدية والنواحي ديال قنيطره، 2750. بالنسبه ل l'EV فاطمة الزهراء، كان عندنا هذا الموديل هذا، قول تقريبا ساهله، بقات فيه واحد الحبة ولا جوج، 3100 درهم. ال marron الحمد لله موجود، هذا باقي في stock، هذا سالا، هذا فاطمة الزهراء يلاه دخل، وكذلك غادي ندخلوا البرومو ديال 3100 درهم، محبوب الجماهير. فيه هذا الموديل، فيه هذا الموديل، كما تشوفوا كاين اختلاف في ال poignée واختلاف في الدقائق. 3100 درهم شاملة خدمة التركيب والتوصيل. الناس اللي تيتسائلوا، الناس اللي باغيين يطرحوا تساؤلات، مرحبا بكم. الارقام راه موجودة غتلقاوها في الشاشه. باقي عندنا هذا الموديل، انا ما بقى فيه الفتحة على اليمين اليسار، بقات فيه شي حبه ولا جوج، وهذا باقي عندنا في ال stock كذلك، وهذا راه باقي كاين في ال stock. تنتمنى نكونوا ديما عند حسن الذوق ديالكم الرفيع. والسلعه راه جاية ان شاء الله. بطبيعه الحال السلعة جاية. حاليا البرومو اللي كاينه هي هذه في هذه السلعه. تتمنوا السلعة تكون فيها نفس الثمن، نحافظوا على نفس الثمن او الاقل في السلعة اللي جاية ان شاء الله، رغم انكم عارفين مع شنو كاين في ال transport شنو كاين. تتمنوا نحافظوا على نفس الثمن او لا نديروا ثمن قل كاع باش تكون الناس يعني اللي باغيين يشريو يكون عندهم قدره اكثر انهم يشريو. مرحبا بكم، هذه هي السلعة الموجوده. اللي محتاج شي حاجة يتواصل معنا على ارقام الهاتف فاطمة الزهراء. وحنا متواجدين كما قلت لكم في بداية الفيديو في الضحى، ابواب سلا، طريق مهديه. طريق مهديه هي الطريق اللي فوق من طريق قنيطره تدي، يعني طريق البحر اللي تدي دينا نيشان شاطئ يعني des Nations. معكم بدر بحري، شكرا، الى فيديو قادم ان شاء الله.